أهلاً ومرحباً بكم جميعاً في رحلة جديدة نغوص فيها في أعماق لغتنا العربية الساحرة. أنا عزيز عبيد، واليوم سنكتشف معاً كنزاً من كنوزها، وهو المرادفات، هذا البحر من الكلمات الذي لا ينضب أبداً. اسمحوا لي أن أبدأ بهذا السؤال: هل كلمة واحدة تكفي حقاً؟ هل يمكن لكلمة يتيمة أن تعبر عن كل ما يجول في خواطرنا أو تصف تفاصيل عالمنا المعقد؟ حسناً، لغتنا العربية تجيب على هذا السؤال بقوة، فهي لا تعطينا جواباً، بل تفتح أمامنا محيطاً واسعاً من الخيارات التي تمنح المعنى عمقاً ودقة لا مثيل لهما. حسناً، هيا بنا نبدأ. ستنطلق رحلتنا أولاً مع الكلمات التي نصف بها حركتنا وأفعالنا اليومية. في النهاية، هذه هي الكلمات الأساسية التي نستخدمها للتواصل مع العالم من حولنا. لنأخذ مثلاً فعلاً بسيطاً مثل يذهب. يمكننا أن نقول يمشي لنركز تحديداً على حركة الأقدام، أو ربما يسير لوصف التقدم في طريق ما. والأمر نفسه مع الفعل يعود. كلمة يرجع هي عودة عامة، لكن عندما نقول يعود إلى البيت، سبحان الله، الكلمة نفسها تحمل معنى الدفء والوجهة المحددة التي نأوي إليها. وكما نرى هنا، كل كلمة ترسم مشهداً مختلفاً تماماً في الذهن. يذهب إلى المدرسة هذا فعل عام، لكن حين نقول إنه يمشي على قدميه أضفنا تفاصيلاً حياً للحركة. يعود إلى البيت جملة تبعث على الاستقرار والسكينة، بينما يرجع من السفر تحمل في طياتها نهاية مغامرة وبداية حكايات. والآن لنتعمق أكثر في حواسنا. الفعل ينظر هو مجرد توجيه للبصر نحو شيء ما، لكن يرى هو إدراك وفهم لما تنظر إليه. أما يشاهد ففيها متابعة وتدقيق مثل مشاهدة التلفاز، وبالمثل يقرأ كتاباً بتركيز. هذا يختلف كلياً عن تصفح مجلة بسرعة وانتقال بين الصفحات. لاحظوا كيف يكتمل المعنى في هذه المشاهد البسيطة. النظر من النافذة قد يكون لحظياً وعابراً، بينما مشاهدة التلفاز تتطلب وقتاً ومشاركة. قراءة كتاب في هدوء هو فعل عميق، أما تصفح المجلة فهو استكشاف سريع. حقاً، الدقة هي جوهر البلاغة. وهنا نرى كيف يمكن للأفعال أن تحمل قيماً اجتماعية عميقة. يساعد هي كلمة عامة، لكن يعاون توحي بالمشاركة الحقيقية يداً بيد، ويساند فيها دعم معنوي وقلبي. وكذلك ينظف قد يكون غسلاً بالماء أو ترتيباً يعيد النظام والسكينة للمكان. لكل كلمة روحها. لننتقل الآن من العالم الخارجي من الأفعال والحركة إلى عالمنا الداخلي. كيف تصف لغتنا مشاعرنا وأفكارنا؟ حسناً، هنا يكمن جمال التعبير ودقته الحقيقية. كلنا نعرف معنى السعادة، أليس كذلك؟ لكن اللغة تدعونا للنظر بشكل أعمق. كلمة فرحان تصف غالباً فرحة ظاهرة وعفوية، تلك التي نراها على الوجه، بينما مسرور قد تصف سروراً داخلياً هادئاً وعميقاً. اختيار الكلمة هنا لا يصف الشعور فقط، بل يرسم صورة للسكينة التي قد تنتقل لمن حولنا. وعلى النقيض تماماً يأتي الحزن. حزين هي الحالة العامة، لكن مهموم هو من يحمل هماً ثقلاً على كتفيه، قلقاً يمنعه من الراحة. أما متألم فهو من يشعر بوخز الألم، سواء في النفس أو الجسد. كل كلمة ترسم ملمحاً مختلفاً للأسى. وهذه العبارة الرائعة توضح تماماً كيف أن كلمة مسرور تحمل في طياتها أكثر من مجرد سعادة عابرة، بل راحة وسكينة تنعكس على الآخرين. وعندما نصف العقل غالباً ما نقول ذكي، ولكن هل هو فطن يمتلك فراسة وقدرة على فهم ما بين السطور؟ أم هو نشيط الذهن يقظ ومتفاعل دائماً؟ اللغة تذكرنا بأن الذكاء ليس قالباً واحداً. والآن ننتقل إلى الكلمات التي ترسم عالمنا المادي، لنرى كيف تساعدنا المرادفات على وصف ما حولنا بدقة وجمال لا يضاهى، وذلك باستخدام الصفات. الحجم ليس مجرد كبير أو صغير،
فالبيت قد يكون كبيراً، لكن القصر ضخم ومهيب، والطريق قد يكون واسعاً، وفي المقابل الشيء قد يكون صغيراً، لكن التفاصيل فيه قد تكون دقيقة تحتاج للتمعن، والعدد قد يكون قليلاً. لكل كلمة مقياسها الخاص. والجمال له وجوه عدة. المنظر قد يكون جميلاً، والشخص قد يكون لطيفاً في تعامله، والخلق قد يكون حسناً، والنظافة كذلك، فالمكان نظيف والغرفة مرتبة والقلب أو الثوب طاهر. حتى السرعة لها درجات، لا نقول فقط سريع، بل يمكننا أن نؤكدها بسريع جداً، أو نصف حركة شخص بأنه سريع الخطى، أو نصف الفعل نفسه بأنه يركض بكل ما أوتي من قوة. كل تعبير يضيف طبقة جديدة من الديناميكية للمعنى. ونختتم رحلتنا هذه مع فعل الكتابة نفسه، الفعل الذي نستخدمه لنقل كل هذه المعاني. يكتب هو الفعل الأساسي، لكن يسجل يحمل معنى التوثيق الرسمي، بينما يدون يوحي بسرعة تسجيل الملاحظات أو الخواطر العابرة. إذن، ما هي الخلاصة من كل هذا؟ الخلاصة هي أن إتقان المرادفات ليس مجرد رفاهية لغوية أبداً، بل هو امتلاك أداة قوية جداً، أداة تمكننا من نحت أفكارنا ومشاعرنا بدقة وعمق، والتعبير عن العالم كما نراه نحن حقاً. في هذه الرحلة القصيرة استكشفنا معاً 15 مفهوماً أساسياً، ورأينا كيف يتفرع من كل واحد منها عالم من المعاني الثرية والجميلة. خلاصة القول: المرادفات هي التي تمنح لغتنا ألوانها الزاهية. اختيار الكلمة المناسبة ليس مجرد صحة لغوية، بل هو فن وقوة تعبير. كل مرادف جديد نتعلمه هو بمثابة مفتاح لباب جديد من أبواب الفصاحة والبيان. والآن أترك الجميع مع هذا السؤال: بالنظر إلى هذا البحر الهائل من الكلمات، أي كلمة دقيقة ستختارونها لوصف شعوركم أو عالمكم في هذه اللحظة؟ فكروا في الأمر، ففي اختياركم تكمن قوة الكلمة. إلى أن نلتقي في رحلة قادمة، دمتم فصحاء.